سبتة يا سبتة. بغيت غير نجاوب على الإخوان اللي تيتسائلوا كاملين، تيتسائلوا على الإخوان اللي دخلوا لسبتة، المغاربة المهاجرين اللي تعرضوا للضرب وتعرض من عند السبتاوة اللي تيعيطوا لهم سبتاوة، من عندهم اللي هما مغاربة ساكنين في سبتة، اللي سدوا الأحياء ديالهم وما خلاهمش يدخلوا، داروا لهم بحال ال confinement وايامات ديال كورونا، وجبدوا عليهم الاسلحة، ديك الاسلحة اللي عمرهم الناس ديالنا المغاربة ديالنا ما حنا ما شفنا داكشي. Bon، هما اللي حضروا تما، شافوا دوك السلاح الفراده، شافوا داك السلاح الاخرين، كل حاجة وعندها السمية ديالها، حيت هادوك الناس اللي مشاو هما لعندهم في دوك الاحياء ديالهم باش يتخباو وهربوا. بطبيعة الحال هما ما عارفينش، مع داك الدخلة هجموا لسبته، مشاو دوك الاحياء الاولانية باش يتخباو. Donc هادوك الناس اللي تما ساكنين، هادوك الناس اللي مسلحين، هادوك الناس تيبيعوا، هادوك الناس ديال المخدرات ما تيسواوش، هادوك كلهم الناس تما في دوك الاحياء ديال المخدرات. Donc تيبيعوا المخدرات، تيبيعوا السلاح. Donc الى خلاو المغاربة داكشي علاش هما دافعوا دابا، الاخرين دافعوا على راسهم باش ما يدخلوش عندهم المغاربة. Bon، انا دابا ماشي تندافع على الناس علاش اللي مشاو تما المغاربة اللي ضربوهم، انا تندافع، ماشي تندافع، تنقول بان الاخرين كانوا خايفين على راسهم دوك السبتاوه، باش حيت الا دخلوا عندهم هجموا ديك الالاف ديال الناس دخلات لدوك الاحياء عندهم، راه غادي يتعرض هادوك الناس ديال المخدرات، راه هما اللي غيتعرضوا للخطر عاود. Donc غادي البوليس بطبيعة الحال غادي يدخل لدوك الاحياء باش يخرج هادوك الناس اللي غيكونوا دوك المهاجرين اللي غيكونوا دخلوا الاحياء، والاخرين اللي هما تيبيعوا دوك المخدرات غيخافوا على راسهم بطبيعة الحال، اما غادي يقدروا يهجموا عليهم الاخرين للدار، يقدر البوليس غترون، و surtout ما هادشي ديال المخدرات ما فيهش اللعب. انا هادشي علاش بغيت نجاوب الناس اللي كلهم تيتسائلوا، تيقول لك علاش الناس ديال سبته اللي تيسميهم سبتاوه اللي هما مغاربة في سبته، علاش ولاو كانوا تيضربوا خوتهم. انا ماشي تندافع عليهم، انا بالعكس انا ضد داكشي اللي داروه، ولكن غير تنجاوب على الناس اللي تتسول علاش داروا لهم هاد الفعل. هادشي اللي كاين، هذا هو الجواب اللي بغيت نجاوبهم. نتمنى يكون ال partage باش الناس يوصلها هذا الجواب باش يعرفوا علاش داروا لهم هادشي. Donc الشرطة الاسبانية بطبيعة الحال تفاعلت بواحد التصرف اللي هو خايب بطبيعة الحال، حتى هما كانوا تيضربوا هما والعسكر. داروا علموا الناس كلها اللي عندها المتاجر ديالها كلها، علموهم باش يغلقوا المحلات ديالهم، داروا بحال الشكل ديال ال confinement ديال الحجر الصحي اللي كان في الكوفيد. بطبيعة الحال 60,000 واحد دخلات لتمايا، كي غادي يوليو غادي يهجموا على المحلات وغادي يسرقوا وغادي، donc فضلوا باش يسدوا. وهما داروا لهم هاد النقطة غادي نقولها لكم، هما الاسبان داروا لهم هاد القضية ديال سدوا جميع المحلات ديال الناس كلها، ما يبيعوا ما يشريوا، كلشي يتطرق، وعطاوهم الوقت لدوك الناس المهاجرين، كاين اللي جلس يومين 24 ساعة، كاين اللي جلس 48 ساعة، كاين اللي جلس 3 ايام. وفي الاخر شنو داروا المغاربة ديالنا؟ خرجوا بوحدهم، واخا هما كانوا تيخرجوهم، ولكن على التصريحات ديال المغاربة قال لك حنا صافي، حنا ما بغيناش نبقاو تما، كاين غير المجاعة غير الجوع. شفتوا كيفاش خدموا معاهم التحراميات، داروها لهم غير بالفن، طرقوا كل شيء، قال لك غادي نخليوهم، غادي يجيهم العطش، غادي يجيهم الجوع، غادي يبغيو بزاف د الحوايج، اي حاجة غيبغي يديرها ما غاديش يلقى، donc غادي يضطروا غادي يخرجوا مع الباب الكبير. هاد الشيء اللي داروا دابا. Donc بقاو الناس خرجات على خاطرها، بقاو شي وحدين تما، surtout les الافارقة هما اللي بقاو تما. Donc voilà، هذا هو ال message اللي بغيت نوصل، ونتمنى ان شاء الله باش يكون ال partage يوصل لاكثر عدد من ممكن الناس، باش يعرفوا بعدا هذا الجواب اللي جاوبت عليه على دوك الناس اللي تيتسائلوا، تيحطوا داك نقطة استفهام وداك la question، علاش تعاملوا معاهم بحال هكا. Donc تبارك الله عليكم، ما تنساوش الاخوان باش تبارطاجيو وتشاركوا في القناة وديروا les likes باش يوصل ال partage على اعلى مستوى، ويكون ان شاء الله الاشتراك في القناة باش ديما يوصلكم الجديد. مرحبا بكم وفي التعليقات ديالكم، وهذا فضلا وليس امرا. ليلة سعيده.